واه يا عمي، هي فيها الدخل بزعبيبك زي مشير ليك دي. هتشغل ليه يا عم المكنه؟ انا مش قلت لك ما تشغلهاش تاني، عليها مشاكل. عليها مشاكل ولا ما عليهاش؟ يعني الزرع يموت. ما يموت ولا غور يا عم، على طريق يجيب قلع. عارف لولا ما انت هذا عمي الكبير كنت قليت منك على رفعة عصايتك في وش ابوي. وانا رفعتها في وش ابوك علشان ابوك كسر كلامي وكلام الناس اللي كانت قاعده في القعده. يتكسر كلام الناس؟ يعني انت عايز ايه؟ المكنه تبطل دلوك علشان ما يحصلش فيها كتله ودم، والزرع ده يموت. ما يموت ولا يغور في داهيه. اسمع يا احمد، خد بعضك وامشي واكسر الشر. انا مش همشي ولا هكسر الشر، انا بحب الشر يا واد عمي، وبيني وبينك كده جابت الاخر معاكم. يا بوي انا مكبرك وملجم خشمي ومش راضي اتكلم معاه. ولا انا مكبر ابوك ولا مكبرك ولا هكبر اي حد ربنا خلق على وجه الارض. طيب اكسر الشر وامشي عليه. ماشيش يا ولد عمي، وبعدوا عني واتقوا شري، لان انا محرات شر، واكتر حاجه هنحبها في الدنيا وعايش عليه هي المشاكل يا ابو جراح. كلمتين اللي انت قلتهم اعتبر عندي زهايمر وهنساهم، عشان لو فضلت فاكرهم لك هيجي وقت وحاسبك. كلامي مع ابوك مش معاك، واحترامك لابويا واقف. طيب قبل ما امشي من هنا يا عمي، علشان ابقى عملت بالاصول وعملت انك انت اخو ابويا وده ولد عمي الصغير اللي هيعلي صوته علي، اسمع، المكنه تتبطل دلوك علشان خاطر علي الطلاق بالثلاثي. اسمع دقيقة يا ابو جراح، انت سمعت كلامك اني وانت بتقول ولد عمي صغير علي صوته علي، وانت بتعلي صوتك على عمك عشان انا خايف على الزرع يموت. ما الزرع ده بتاعنا وبتاعكم. انت عيل قليل الادب، من الصبح بتتكلم وانا مش راضي اتكلم. عمك واقف وبتعلي صوتك يا كلب. يلا من اخلص، يلا امشي. طب اسمع يا عمي، انا هروح وابطل المكني واوسع ما معاكم اعملوه، والزرع ديت هيبقى البور العمر كله، لا انتوا هتزرعوا تاني ولا احنا هنزرعه. لو المكنه بطلت هخلي ابو جراح يقطع راسك. يلا بينا. يابا ايه يا احمد فيه؟ ما فيش خير يا ابوي، انا كنت معدي من عند الغاطي بتاعني ولقيت عم ايمن مشغل المكنه، قلت له بطلها مرضيش، رفعت عصايتي في وشه. رفعت عصايتك في وش عمك؟ ايوه. انا قلت لك ماشي لو تلقيته مشغل المكنه تقول له بطلي، لكن ترفع عصايتك في وشه، ايه اتجننت يا؟ ما هو زوادهم وولده دخل كمان. هو انت ازاي سبت ابن عمك يمشي من غير ما تحاسبه؟ عندنا هنا عادات وتقاليد لازم نكبره الكبير، وده واد عمي الكبير اكبره قدام الناس واتحاسب انا وهو لوحديني، وبعدين ما ينفعش احاسبه وابوه لسه عايش. روح انت على البيت على ما هوصل لعمي. ماشي. ده ولد المفروض كان كسر يدك اللي اترفعت على عمك دي يا قليل الادب. انا مشاكلي بيني وبين اخوي، انت ما تتدخلش فيه، ترفع راسك في وش عمك. ما ينفعش يا عم اكسر يده، وانا بحترمك وانت عارف انا جيت اشكي منه، يعني محترمك للنهايه عشان خاطر انت عمي، لكن اللي عمل ولدك غلط، عصايته تترفع في وش ابوي ده ما ينفعش. طب استحمد ربنا انا ما كسرتش راس ابوك خالص. اخرس يا قليل الادب، غور كم غير من هنا. يلا نروح من غور، يلا غور غور، يلا غور، يلا غور. ماشي يا ابو جراح، لنا حساب تاني. غور يلا قبر لمك. معلش يا ولد اخوي، حقك علينا اقسم بالله. انت جزمتك فوق راسي يا عمي. والله العظيم تشكر يا ولد وبارك الله فيك. السلام عليكم. سلام ورحمة الله وبركاته. به يا احمد، ترفع العصاية في وش عمك وتركبنا العار. السلام عليكم ولد ابوي. وعليكم السلام يا ولد ابوي. انا جيتك عشان خاطر حاجة واحدة بس، عشان ولدي رفع العصاية في وشك ودي كبيرة قوي، انا مرضاش به، لكن مشاكلنا على المية والمكنة انت برضو غلطان، المفروض ما كانش شغلت المكنة من غير ما ترجع لي. ولدك يرفع العصايه في وشي يا ولد ابوي. فين ابو جراح يا واد؟ ابو جراح مش قاعد، ومين انت عشان تعمل خرطوم كده؟ انا ولد عم اللي مشغلك هنا، وكنت جاي اسيب له رسالة، بس من حظك الزين انك انت اللي هتبلغ الرسالة دي بنفسك. الواحد اتبهدل مع العمال يا اخي. بس ايه رايك يا ابن عمي؟ اكيد الجلابيه واكله عليا. طبعا يا راجل، احسن من الهدوم اللي انت كنت لابسها.
بس خلي بالك التوب ده تمنه غالي، بس مش فلوس، غالي في قيمته. اكيد طبعا. يلا بينا. ابوي في ايه جراح مالك؟ في واحد من اللي عايز جزارة عنديني راسه اتفتحت ومش عارفين مين اللي فتحها له. يعني اتضرب وفلتي. طيب روح انت يا جراح. حاضر ابوي. تعال معي. مرحبا يا حاج. كنت فين؟ عم نرن عليك من بدري. كنت في مشوار. اي مشوار اللي كنت فيه انت؟ اهو مشوار الدهو خلاص يا ابوي. مشوارك ده وخلاص. على العموم انا رحت لعمك امبارح وتحدثت معاه على مشوار المكن وقلت له انت غلطان، بس عمك زعلان قوي انك انت رفعت العصايه في وشه، ومش هو بس اللي زعلان وانا كمان زعلان. طب وقف، انت لازم تروح له البيت، اكسر الشر وما تروحلهوش البيت. لا مش هكسر الشر، ولازم اروح له البيت ولازم أأدبه قدام ابوه. تعال معي. هذا اللي حصل يا ابوي، وبعدين انت عارف انا لما اتعصب افقد اعصابي يا ابوي. تفقد اعصابك؟ تركبنا العار، ترفع العصايه في وش عمك. ما ولده قليل الادب برضك. قليل الادب معروف والمؤدب معروف يا واد عمي. اتكلمتوا معانا على مكنة المية وعدتها لكم مرة، ورفع العصاية في وش ابويا وعدتها له مرة، غلط فيا وعدتها له مرة. يضرب حد من رجالتي في بيتي اه ما تعديش يا عمي. جيت لك وكبرتك وعديت الموضوع وقلت في يدك. اوصل معاك اعمل ابو جراح. ايه هتتعرك وانا قاعد اياك؟ لا يا ابوي، لكن ابو جراح لازم أن يعرف حدوده ويعرف نفسه يتكلم مين. زين قوي انا ولد عمك الكبير، واللي عمل علي مفيش حد يعدل علي فيه. يعني انت هو المشوار اللي بقول لك انت كنت فين تقول لك كنت في مشوار، رايح تضرب واحد عنده في البيت ليه؟ جنان. ما كنتش رايح اضرب الواد، كنت رايح اضرب ابو جراح. تضربنا ليه؟ ايوه طالما صوتك علي وابوك قاعد يبقى استاذن منك يا عمي. طالما ولدك راجل تعال بعصايتك وعصايتي، والارض فاضيه، واللي يخلص على التاني يطلع مني. نلت هو وحنولها لك يا ابو جراح. تعالي. ما تتكلمش تاني على المشاكل، يكفي وقعتك قدامي. والعصاية دي اللي ضربت بيها واحد من رجالتي، بس مش هينفع تمسكها في يدك تاني. وانت عارف اللي اتاخد منه عصايته كأن اتاخد من عيلته رقبة. قام ولدك من على الارض يا عمي وقال له الجلابيه دي ما تلبسهالوش تاني، عشان التوب ده غالي مش مكانه الارض. قوم يا شملول قوم، ما قلت لك ابعد عن ولد عمك؟ ولد عمك شراني، بس هو دلوقتي بيسكت ولما يقوم هيبقى زي البركان، رايح تضرب واحد من رجالته في بيته كمان. وانا ورحمة جد اللي عمل ابو جراح ما عدوا له على الفاضي، والله لا انسوا من عدوا نصف. هو وابويا حد يتحرق لهم. سلام يا ابوي. روح، ده تخيبة تاخدك، ده لو خلفت بنت كان احسن منك.